اهلا، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله ندير معكم كاب كيك اللي الصراحة كتعجبني انا، كتعجب المغاربة كاملين، ماشي المغاربة زعما اي واحد. ما علينا، كنبداو بجوج بيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، كاس ديال الحليب. المهم هنا الحليب كنعوضو باي حاجه، يا اما الليمون ولا دانون ولا الحليب. كنخلطوهم مزيان وكنزيدو عليهم الفورص الفورص. وكنديروا عليهم vanille. اللي ما بغاش يدير vanille كنديروا القهوه. القهوة كتجي زوينة وما كتجيش نهائيا. من بعد ما كنخلطو هنا جبت الطاوه ديال كاب كيك ودرت فيها دوك الكويغطات، وكما كتشوفوا داك الخلط راه ما جاش مدقص ولا جا عادي سائل. ما علينا، كنت من الاحسن تعاونوا بجوج معالق، حيت الا درتو معلقه واحدة غتبقاو مضاربين معاهم. بالنسبة لداك العجين اللي شاط لي درتو في هاد العجين باش ما نضيعوش. هنايا طاب لينا الكاب كيك كما كتشوفوا. ضروري خاصكم تشوفوا واش زعما العجين طاب من الداخل ولا لا. كاملين عليهم كاملين باش ما تكونش جهة طيب وجهه لا. ودابا نمشيو للشوكولاط هذيك التزيين. هنا كما كتشوفوا هاد المقله déjà فيها الشوكولاط اللي كتصاوب به ديك الحلوة اللي كنت لحتها في اليوتيوب، ودرت فوق منه الحليب والماء، يعني كاس فيه الحليب والماء، وكديري كاكاو من الفوق، وكديري نص كاس ديال السنيده. المهم السنيده على حسب الذوق، كاين اللي كيبغي شوكولاط مر ما يقويش، واللي كيبغي الحلاوة يقوي، يعني يدير كاس ولا كذا. هنايا درت المايزينا، شفت راسي تحمست وانا نقص. هنايا درت عاوتاني vanille، ومن الاحسن ديروا القهوة حتى هي، القهوة كتعطي واحد المذاق واعر. هنايا درت فوق البوطه، درت الخليط فوق البوطه كما كتشوفوا راه بدا داك الشوكولاط اللي كان جامد بدا كيتحيد. من بعد راه غادي يذوب كامل وغيتخلط مع الخليط. هنايا ما غتحبسوا، يعني ما تحبسوا البوطه حتى تشوفوا باللي راه الخليط يعني كيفاش، يعني الخليط ولا عاقد زعما خاتم، فهمتوا؟ ملي كيولي بحال هكا كنزيدو عليه هذاك الشوكولاط ودانيت. انا ما درتش هنايا دانيت حيت ما كانش عندي. المهم بيتو شوكولاط يجيكم شوكولاط واعر، ديروا فيه دانيت وهذيك الزبدة من الفوق، صافي كيطلع هذا هو الشكل النهائي. ما تنساوش تقولوا لي واش عجبكم الفيديو.